سلامتنا ننابز لكم يبتعكم زخبركم سمعتي حريا بوست نلومي نبزحرنا يوم على توزيناتات كنسجر بيت فردي كتما مقالة كبد حننت فيدرال استلاقة سنة سلكي طفينيلو عد ملك كعز توسن فرد دما تمليسو داق مايكر وسين الله نقوس قاس مرسا زعجبو استاد عسر تخلت ميليشيا تقتيلهم فيدرال بوغنو عاوت كنعني لولو أولات ريبابليكان غارد عميصهم فيدرال قال زاتو كتكبرون حاتيتهم اللو حوحات كتصدفون حلفهم بعلهم زتصوعوا كيناتن تصراريقوهم دما عدا زقال ليو تباهيلهم حدا كاب أززي سراوي تقراي كاب هاجر وطي اللو نبا ولكوي نبرا كم سملسون حبير اللو زرزر لنا كسام ودا تختكاتاتولنا نعدم نابتي فلما زينا خنسجر بيت فردي كتما مقالة كابد حننت فيدرال سلاخ سند سلكي طفين لولو عد ملكع زي توسنة فرد دما تمليسو داق مايكر وسين اللو قداي قتل الزودو هافتغيرو زرزلو ما اكلاي بيت فردي زوبا مقالة كاب مرداتا دحننتن فيدرال زمس مرداتا سند اب مزقب كمسانو حبيرو بمخانو دما تسند كال اي كسددن نتي مرداتا سدد سبب اكال قريبون بيت فردي كرد عزيز الله نزي بوليس كوميشن تقراي حلافنت وسيدو نقد حبابر تأزاز بمهاب قصورون علت 13 قنبوت كل تشحن 18 كمز تم حلالف زرخبنا يحابريتا ملاغت ازي كاب فيدرال داغمايك مزازتازز اورجينال مرداتا دمسي سلكي سند عقابي حقي كسنت مسرت وانا سندن زيت ترجمن اتحيزو اغريب نيروم ابتوان ماخلاي بيت فردي مقاله زغربلو مرداتات مرميرو ابلعلي تخصصتي ناي عدم لكع قصعات وسانه كم ذهبي يذكر وينغنا ازي اورجينال سند مزغب نابلعلواي بيت فردي سبر مغابايان تقرب تتحيزو بزي مقربو مزغب بنطوي تمليسو فردنياتات غدايوم داغماي كرأ مخنيات كم زغونه تغليصو نابز غصل زينا خنسجر نغوس غاس مرصا زعجبو استات 12 ميليشيا تقتيلهم فيدرال بوغنو عاوت قنعني الى الله عتوق حيلي فانو زترفكم كابز تمرت وسدو كبلون اطنقي الله اب كلل امحرا زوبا سمين ولو عتوق حيلي فانو سند مرصا زبتنون زغوعزون زنبرو 12 ميليشيا ادما بتنا كم زقتل حبيروم اتي كاب كتما ولديا استاد 35 كيلومتر رحقت وردا حبرو ليبسو بفانوز تفصم سرحيت حلوتي ومبر سرعت بلصقنا زبلهم اولات ملشا نغوسغاس مرصان تعجبو بستوادد سرحيت كم تقتلو اقاليهم حيتات فانو كالوتا بمواقر سرعت بلصقنا زلهم اولات ملشا كابزي تمرتو سدو الى سراويت إثيوبيا بوغنو بزغبركو اوبريشن حد حلقة شح زركبهم شوعات عطقات حيلتات فانو بممراخ حيالو دما كم زغسل فليت اللهم بتي سراويت إثيوبيا بسمين غوندر كايدي زول سرحيت نفسو كف عتقن بومباتاتن حاويسو بركز زبله نبرت كم زمارقه اقاليحوم اتي امونغو حيلتات فانون سراويت إثيوبيا زكايل زلو كلت عامتو زحلفه دماوكينات متنون صفحاتون انداوسقه كم زقيد زلو تعذبتي يمسكرو أبالات ريبابليكان غارد إثيوبيا عميزهم فيدرال قالزاتوون كتكبر حاتيتهم اللهم أب سراويت إثيوبيا فولي حالوا أبالات ريبابليكان غارد خوينهم أنصار سراويت تقراين تواقو زغوصلو وقوات منقسي إثيوبيا حتوهم كسمعهم كم زيكا على قليسهم اتوم زفان بأبي حمد زمرح منقسط إثيوبيا كوحسن أكالهم زسانو أبالات ريبابليكان غارد أبتحتي قدما مينيستر إثيوبيا فولي مهيان كاللبن اندا تسفر اللهم أبتي مس تقرايز تقبر كوينات زتساتفو كم زقونو تغاليحهم اتوم كاب موتم ليتهم بموغاتي ناب عدوم زتملسو منقسي قال زاتو اللهم بسعاك تقبر بزي مقالو ناب غودناتات وصيوم كعمصو كم زقالو تغليصوم اتوم اب كتما بشفتو سلاماو سلف زوصو وقات كوينات مريت كوهابنا قال تاتيلنا كتغبراي كالن يلمالو بمخان ونتم وتحدرات العلزي كنصبين خلن قدمي مرصا قال ساتولنا مريت كوهابنا لو كبلو تسميعهم الله منقسي إثيوبيا ابتي اب العلي حزب تግራይ زتاوجه كوينات كساب محبرسب عالم ايدو ياتيو
بوعلي بريتوريا دوزة بلو لعلي فرق مليون سراويتو كم زسانن قصرو زي تنصر دما قداي مقدات أكال كم زغونا يحبر حوحات كصدفو نقدفهم بعلم تصوعوا كينات انتصراريقوهم دما عدا زكال اللي يتباهلهم منسي تقراي اويات حوحات اينات كان مصايقا كبره ابي غودناتات تغحتينوم زلو مهندسات صلمات غليسكا ناب محمود كخدو سنيوم كبل لعلواي امرار حساوت نغس رفه غليصوم كمون سالساويان تقراي ابي غداي سبسلطان حوحات بهراو حدغا مخانوم ابي ادباباي تطلعو زموغته ايو كبل غليصلو ايتن غسه بهره تقراي كدحن انتدا خوينو سبسلطان حوحات كاب بوليتيكا تقراي كالليون ازي بسلاماو منقد نخون زكال الناس الله استقالسنا ملات حزبي بفلاي منعسي اخخيلو تفيقوم ابت امنجان اب وحدات سبفلي ربحان تنطلطيلوم نمودات تاغيزي سنابوتلو كبل تزاريبلو حوحات ملات بهر نقدحن نخلوم بوليتيكا وحالتا زحقوف بهرو غبايه تغيرو ني حبارنا يسغر سرعات نتكل تباهيلو كم زحانقدن حجي بعد تصوعو مساته عالم سلازمصه انت صريغو سراح يزق علليلو تزاريبلو ممهر يونيفرس مقاله شويت وداسه بوغنو منسي تግራይና በኩናት ቀድም ምእታው ንምንታይ ከም ዝዋጋን እንታይ ንخعوት ከም ዝስዋዕን ንጽረት ክህልወሎ ከም ዝበለ ይዝከር ከምውን ብዘይ ዝኾነ ዓይነት ንጽረት ናብቲ ዝውላዕ ኩናት ምእታው ነቲ መንእሰይ ሓበራዊ ዓርሰ ቅትለት ካብ ምዃን ሓሊፉ ዋጋ ከም ዘይብሉ مغلاسو يذكر ناب ناي موداتا زينا كنسجر حدا كاب اززي سراويت تግራይ ካብ ሃገር ወጽዩ ናብ ውልቀ ናብራ ከም ዝተመለሰውን ሓቢረሎ መንግስቲ ኢትዮጵያ ኣብ ልዕሊ ትግራይ ኩናት ኣብዛ ወጀሉ እዋን ካብቶም ቀልጢፎም ሰራዊት ወዲቦም ናብ መጥቃዕቲ ዝተሰጋገሩን አባል ሴንትራል ኮማንድ ሰራዊት ትግራይ ኮይኑ ዝሰርሐን ጀነራል ጠቅሊሉ ካብ ኢትዮጵያ ከም ዝወጸ ተሓቢሮም አብዋን መሪሕነት ጌታቸው ረዳ በደረጃ ምክትል ርዕሰ መምሕዳር ኮይኑ ዝሰርሐን ዳሕር አበ ውሽጢ መሪሕነት ብዝተፈጠረ ፍልሊ ናብ አዲስ አበባ በመኻድ አበ ምንቅስቃስ ደለይተ ለውጢ ተጋሩ ተሳትፎ ዝነበሮን ሜጀር ጀነራል ተክላይ ሸብር ወደ ሸብር ካብ ኢትዮጵያ ወጽየሎ ጀነራል ተክላይ ሸብር እቲ ብድሕሪት በመንግስቲ ኢትዮጵያ ከም ዝምወል ዝነገረሉ በኃይል ሰላም ትግራይ ቲፒኤፍ ዝፍለጥ ምንቅስቃስን ፖለቲካ ወዳበን ማእከል ዓደን ረሕሪሑ ዓዲ እንግሊዝ ከም ዝኣተወ ተረጋጊጸሎ እቲ ጀነራል ኣብ ዘለኹ ዓዲ ንግዚኡ ውልቃዊ ናብራይን ህይወተይን ክመርሕ የዝደሊ ከም ዝበለውን ምንጭታትና ሓቢሮም ጀነራል ተክላይ ሸብር ነቲ ኣካታዒ ወተሃደራዊ ውሳነ ኮርን ልዕሊ ኮርን ተቃዊሙ ኣብ ጎኒ ናይ ሽዑ ጉጅለ ጌታቸው ረዳ ጠጠው ድሕሪ ምባሉ ወተሃደራዊ ካውንስል ሰራዊት ትግራይ ናይ ወደ ሸብር ውክልና ኣብ ጊዜያዊ ምምሕዳር ትግራይ ከም ዘልዓሎ ዝዝከርዮም ዝኸበርኩምን ዝኸበርክንን ተኸታተልቲ ሕርያ ፖስት ንሎም ዝነበረና ዕለታዊ ዜና ነዚ ሰማዓኩም ይመስል ነይሩ ሰላም ወሰናይ